ازيك يا حلوين؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. هتعملي بقى ايه النهارده يا رورو؟ هنعمل بقى يا حبايبي النهارده غدا اقتصادي وسهل وسريع، بما اننا بنواجه بقى ايه ظروف اقتصاديه زي الزفت. طبعا كلنا حاسين بالظروف الاقتصاديه دي، فقلنا بقى ايه، نعمل اكله سريعه وسهله كده عشان اللي حابب يا جماعه برضو يعمل من الاكلات دي يلاقيها بصراحه يا جماعه طعمها جميل جدا جدا جدا. طيب هنعمل ايه النهارده يا حبايبي؟ هنعمل النهارده اللي هو الكشري، اللي هو البحراوي او الاسكندراني زي ما بتقولوا. بص يا حبايبي، اول حاجه كده معايا حله على النار، حاطه فيها شويه ايه سمنه كده بلدي. خلاص. وطبعا انا فارمه بصلايه. في ناس كتير بتعمل الكشري الاسكندراني ده يا جماعه من غير ما تحمر له بصله، ولكن هو الصراحه التطعيمه بتاعته الخطيره من الاخر يعني كده. اول ما تحط له البصلايه بيبقى طعمه خطير. طبعا انا كده ايه خلاص بقى حطيت البصلايه تاخد لون بني، انا عايزه البصلايه تاخد لون بني. طيب انا دلوقتي بقى كنت بعمل ايه، انا حطيت برضو ميه على النار وهسلق بطاطس. طيب البطاطس دي هتسلقيها ليه؟ عشان خاطر هنقليها بعد ايه ما نسلقها. بصوا يا جماعه، انا زي ما انا بوريكم البطاطس ديت اللي هي فيها اللي هي بتبقى اللي هي لها عين حمرا دي. العين الحمرا دي يا جماعه بتبقى حلوه قوي في التحمير. اول ما تلاقوها يعني في السوق وكده جيبوها، بتبقى جميله قوي في التحمير، بتبقى روعه. وطبعا ما يحلاش بقى الكشري اللي هو الاسكندراني الا بالبطاطس المسلوقه المحمره والبيض المسلوق المدحرج. هنسلق برضو هنا بيض. طبعا بقى تسلقي الكميه اللي انت عايزاها. انا جبت البيض كده وغسلته، وبعد كده ايه حطه في الميه، واحط عليه دلوقتي كمان شويه ملح. خلاص يا جماعه. دلوقتي ايه زي ما انتم شايفين كده البصله هي عماله تحمر. ايدي فيها كده زي ما انتم شايفين، كل شويه عماله اقلبها عشان ما تنحرقش، وانا عايزاها بس تاخد اللون البني. خلاص. احنا بنديها اللون البني كده زي ما احنا ايه، اما بنيجي نعمل الرز السمك برضو بنديله اللون البني. فانا عايزاها تاخد برضو الدرجه اللي بتاعت اللون البني دي. تمام. بس هنا بقى ايه يا حبايبي، هنا كده خلاص بعد ما البصلايه احمرت، هنا ايه بضيف عليها شويه كده من البهارات. بضيف هنا يا جماعه معلقه صغيره من الكمون، ومعلقه صغيره من الفلفل الاسمر والكزبره الناشفه. ليه انا بحطهم كده على البصله؟ عايزه ريحتهم تطلع كده مع البصله في الزيت. واقوم بقى ايه نازله بالرز والعدس. انا كان معايا هنا كوبايه عدس غسلاه، ومعايا كمان رز غسلاهم من الاتنين كده على بعض. وبنزل بقى حلوين بقى على البصلايه دي، واقعد بقى افلفل فيهم كده زي ما انتم شايفين. سر الاكله دي يا جماعه في التقليب والفلفله في الزيت كده قبل ما تحطوا الميه. عمره ما يعجن معاكي. في ناس كتير بتعمله وبتقول ليه بيعجن. فالتقليب فيه والفلفله زي ما انتم شايفين كده مش بيخليه يعجن خالص. بس. والسر يا جماعه بقى في الصراحه في تطعيمته البصلايه المتحمره دي. بصوا بتوديه في حته، مش حته تانية بس، لا ده بتوديه في حته 10 خالص. جربوه يا جماعه تحبوه جدا جدا جدا، بتبقى تطعيمته قمر. بصراحة يعني الأكلة دي أنا لو كلتها يوميا مش عايزة أي أكلة تانية. بتبقى الصراحة الأكلة دي جماعة بتاعت زمان، والأكلة الشعبية بس حكاية بجد والله العظيم خطيرة. طبعا اللي مجربها واللي بيحبها وعارف أنا بقول إيه. أنا هنا كنت بقى هنا يا حلوين بظبط بقى الملح هنا برضو بتاع العدس بتاعنا، بتاع الرز العدس ده، واقوم بقى ايه هغطي بقى عليه. زي ما انتم شايفين كده النار عالية لحد ما يتشرب، وبعد ما يتشرب هنهدي عليه خالص. خلاص. انا هنا كنت بعمل ايه يا حبايبي، كنت بختبر هنا البطاطس بشوفها اتسلت ولا لا. طلعت لي ايه محتاجه شويه كمان فسبتها. قلت هنا بقى يلا نعمل السلطه مع بعض. طبعا انتوا عارفين الاكله دي ما تحلاش الا بالسلطه او الطماطم المخلله. على فكره يا اما السلطه يا اما طماطم مخلله. انا مكونات السلطه عندي انا معايا هنا شويه كده من البقدونس والطماطم وبصل، ونص قرن كده سبايسي، ومعانا كمان فلفل رومي وخيار. حابه تضيفي حاجه تانية تزودي القيمه الغذائيه اكتر للسلطه اعملي كده. اما انا اكتفيت بصراحه بالحاجات دي. يعني انت مثلا ايه حابه تضيفي جزر ضيفي، المهم الموجود عندك اعملي بيه السلطه. خلاص. انا هنا ايه كنت كمان بقطع الطماطم. طب السلطه ده يا جماعه جميل جدا ومغذي جدا جدا وتحفه. بصراحه يا جماعه كل اكله كده لها اصولها. يعني الكشري الاسكندراني ده اساسي كده، جنبيه البطاطس المسلوقه المحمره. يعني ما كمان ما نحبش جنبه البطاطس المقليه كده، لا لازم نسلقها ونحمرها. كل اكله ولها اصولها فعلا في الاكل. ولازم جنبيه السلطه. هنا كده خلاص ده بعد ما تشرب الميه بتاعته، شايفين بقى الفلفله تحفه تحفه تحفه. هنا بقى في المرحله دي بقى ايه بهدي عليه خالص، ايه لحد ما يتردد يعني ايه يكمل سواه.
كانت في المرحله دي برضو كانت البطاطس هنا كده خلاص استوت، بختبرها كده بالشوكه وبطلعها بقى ايه على الطبق الكبير ده، واسيبها بقى تبرد قبل ما نقليها. خلاص هنا كان خلاص بقى هنا السلطه هنا كنت عملتها خلاص، كنت بقلبها بقى معاكم عشان هنضيف لها شويه توابل. بص يا حبايبي انا بحط هنا عليها كمون وكزبره ناشفه، وبحط عليها كمان شويه من الزيت وشويه من الخل، وانا حطيت عليها كمان ليمونه بس للاسف ما طلعتش معاكم، نسيت اصور الليمونه دي معاكم. وبحط هنا ايه شويه الملح. خلاص بصوا يا جماعه دايما خلي عندكم علم كده ان الملح لما تيجي تحطيه على السلطه حطيه قبل التقديم على طول، عشان ما ينفعش نحط الملح على السلطه ونسيبها. الملح هيخلي ايه الخضار يدبل، فانتي اول ما تحطيها كده على السفره حطي لها الملح على طول. هنا بقى حبايبي كنت بقطع بقى البطاطس، طبعا بقى ايه اتسلقت، عايزين حابين بقى تقطعوها بقى ايه صوابع زي ما انا عملتها في الاول كده او دواير، اعملوها زي ما انتوا عايزين، اللي تحبيه لي عينيكي في الغداء اعمليه. كفايه اساسا اكلك كانت خطيره، انا بعشق الاكله دي يا جماعه. هنا بقى ايه جبت هنا زيت كده على النار، هنا ايه سخنته كده، وبعد كده نزلت بقى هنا بالبطاطس عشان نقليها. البطاطس دي يا جماعه تحفه تحفه تحفه، اللي هي ام عين حمرا دي حكايه قوي في التحمير، بتدي قرمشه جميله جدا، اول ما تلاقيها في السوق هاتيها حلوه قوي. ان شاء الله باذن الله هنعمل في الايام اللي جايه، عايزه اعمل لكم سلسله كده من الاكلات الموفره، عشان برضو ايه اللي بيحب يعملها. بتبقى الصراحه يا جماعه الاكلات دي بتبقى خطيره قوي، والناس الصراحه مش بتديلها حقها في العمايل. فان شاء الله باذن الله في الايام اللي جايه انا حابه انزل معاكم الاكلات الموفره دي جميله قوي. شايفين هنا كان الرز خلاص استوى، بوريكم هنا هو مفلفل وجميل تحفه يا جماعه. ماشي على الخطوات بتاعه الرز دي هتديكوا تطعيمه حكايه. هنا بقى ايه طبعا البيض هنا كان انسلق خلاص، فانا جبت حته كده من السمنه البلدي، يلا بقى عشان ايه ندحرجه. البيضايه دي اتقطعت مني كده بالمعلقه. مفيش مشكله. انا بص بقى حلوين، انا بعد ما حطيته كده على السمنه البلدي معايا هنا طبق فيه شويه من الكركم وفيه شويه من الكمون وفيه شويه من الفلفل الاسمر. خلاص احنا ساعات كده بنلاقي بره عند الناس مثلا اللي بتبيع فول وطعميه، في محلات الفول والطعميه ساعات بنلاقي عندهم البيض المدحرج اللي لونه اصفر وجميل ده، فبنقعد نقول ايه هم حاطين عليه ايه. انا عرفت لكم بقى ايه الطريقه بتاعته الخطيره، بيتحط عليه كركم، بيتشوح في كركم وبهارات. خلاص السر ده بتاع البيض ده محدش هيقول لكم عليه غيري. حكايه بصراحه التطعيمه بتاعه البيضه لوحدها طعمها جميل جدا. هنا بقى كانت البطاطس خلاص طلعت، شايفين تحميرها جميل ازاي. انا بعمل لها بهارات كده، انا ساعات بصراحه بشتري لها اللي هي البهارات البطاطس اللي هي بتبقى جاهزه من عند العطار، اما بقى لو هي خلصانه زي النهارده كده بقوم حاطه عليها ايه على البطاطس دي يا جماعه، بحط عليها شويه ملح وشويه كزبره ناشفه وشويه كمون، واقوم حطاها على البطاطس كده وهي سخنه، بتبقى طعمها خطير. خلاص هنا بقى ايه كنت بقلب هنا برضو البيض هنا كان خلاص بقى اتدحرج. وهنا بقى يا حبايبي كنت هنا خلاص بقى بعد ما غرفنا الاكل بتاعنا، كان شهي جدا ولذيذ. جربوه ان شاء الله يعجبكم، متنسوش اللايك والاشتراك في القناه. مع السلامه.